Sûr ديت les coupes قبل ال coupe de la CAN. صح، في الجزائر. في الجزائر. صح، دار له مشكل ال trophée هذا. اسمح لي، قول لي علاش. انا ما فهمتش شو يدير عبد الحق مع ولاده، واحد يسمى واحد مولوديه. يعرف يجيريهم. كيفاش راك تجيري في الحال؟ هما حيوهم de passage. المولوديه هنا الجزائر، l'USMiste في فرنسا. Alors هما يبداو la guerre بال ال SMS، واتساب، واتساب. بالواتساب، وانا نخلص. Alors عندي ياسين، حكيت عليه، ياسين يحب مولوديا، il est parti en Tunisie. Carrément. Avant ال match بنهار. علاش؟ قال لي يابا ان شاء الله تديوها، لكن ما قدرتش نشوفكم فرحانين، ما نقدرش نشوفكم فرحانين، ما نقدرش نشوفهم فرحانين. علاش؟ قال لي الفرحة تاعهم صعيبه، قال لي مرضونا. ايوا. صح شيخ، دوكا بعد. مازال ما دخل، والله ما دخل. مازال ما عيطت دخل. الصباح، قلت له واش تدخل؟ قال لي laisse passer l'orage. تحية لي، قولوا له ارواحنا. شيخ، يقولوا قريب ولدي ما تجيب له invitation شيخ. ارواح ارواح، قلنا شيطان. يا سيدي.